السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ازيك يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وافضل حال. انا النهارده بقى قررت ان انا اوريكم كده احنا بنعرف طيورنا هنا ازاي. او كده يعني. شايفين؟ بسم الله ما شاء الله، علفت طيوري من غير ولا ملي، بس بجد اقسم بالله. وكمان الطيور بتحب اللهم صل على النبي، بتحب الحشيش، وبتحب الحميد اللي انا جايباه ده يا جماعه. ده زي السبانخ كده بالظبط، كمان بيديلهم قيمه غذائيه عاليه جدا. نزلت كده الارض ورا البيت، جبت منها الحشيش وجبت منها الخضار اللي انتوا شايفينه ده. شايفين ده بقى كده شغل الفلاحين. معظم تربيتنا يا جماعه ما بتتكلفش خالص، مش زي مثلا ان انا بنزل اشتري كل حاجه، لا يعني الحاجات دي بتبقى في الاراضي اصلا طالعه كده رباني. حتى لو انا مش زارعه بنزل اجيبها، حتى لو جيراني ما عندهمش ارض برضو بينزلوا جوه عادي، لان دي بتبقى طالعه حاجه رباني. فالجميع بيجيب وبيعمل ليه في الطيور. وكمان شايفين بقى بسم الله ما شاء الله الوز اللي هناك ده انا لسه شارياه، جاي لي النهارده الصبح كده، قلت اما اسيبه كده في الشمس. شايفين بسم الله ما شاء الله. وكمان لسه معرفتش سعره ايه، هعرفكم بقى ان شاء الله في الفيديو الجاي ان شاء الله، او الفيديو الجاي ان شاء الله هعرفكم السعر ايه بالظبط. هي جابتهولي وسابته يعني، وقالت لي هنتفق على السعر بعدين وكده، ولسه يعني هي بنت عمي عامه يعني، فما فيش ما بينا حساب. فما شاء الله هي كانت رايحه تبيعه اصلا. فالتجار بصراحه دايما كده بيفطسوا الحاجة، بمعنى أصح يعني. دايما أما بتروحي تبيعي حاجة بياخدوها منك برخص التراب. حسبي الله ونعم الوكيل والله فعلا. المهم خلينا بقى في موضوعنا، وبعدين ابقى اعمل لكم فيديو بقى عن الوز ان شاء الله، واشرح لكم انا جبته بايه وكده. شايفين بسم الله ما شاء الله الفراخ والبط كله بيموتوا في الحشيش وفي الحاجات دي يا جماعه، وكمان مفيده جدا. شايفين بسم الله ما شاء الله الطيور كلها والوز فرحانين جدا بالخضره والحشيش دي. وكمان دي مش برسيم اللي هما بياكلوه ده، يعني اللي فوق البطه ده مش برسيم، دي حاجه اسمها كده حلبسه. الحلبسه دي بتطلع اللهم صل على النبي، بتطلع كده في القمح. بتبقى شبه الربه بالظبط، بس كمان مفيده جدا جدا جدا. وكمان الحشائش دي يا جماعه حلوه قوي، لان كمان بتمد الطيور بالحديد والبروتينات وكده. كمان طلعتهم في الشموسه كده يشمسهم، عشان بتمدهم بفيتامين د. فيتامين د ده بيقوي مناعه الطير، وكمان بيقوي مناعتنا احنا كمان. شايفين ما شاء الله الطيور فرحانه بالشمس زي ما انتم شايفين كده. وكمان بديهم قيمة غذائية عالية من الحشائش دي. شايفين ما شاء الله كله بياكل للفراخ وللحمام والوز كمان، كلهم مبسوطين بالحشيش. يعني احسن من البرسيم كمان يا جماعة والله. الحشيش ده احسن من البرسيم بكتير كمان، يعني في حاجات كتير، لان طالع رباني، طالع كده حاجات ربانية كده. ودايما الحاجات اللي بتبقى طالعة ربانية دي بيبقى فيها قيمة غذائية عالية. شايفين ما شاء الله حاجة كده ما شاء الله. شافوا كده جردة من المية بقى، فبيطاروا كده على المية عشان عايزين يستحموا في الشموسة الحلوة دي. هوقف بس الفيديو احط لهم المية كده يشربوا مية عشان اعرف اصورهم وكده. شايفين الفيديو اهو فرحان بالشموسة كده، وبعدين قاعد يتجول كده في الصيد. ثانية واحدة بس كده احط لهم المية، لان زي ما انتم شايفين راحوا الجردة للمية اهو. شايفين؟ فانا بقى ايه هحط لهم الميه الاول كده وارجع لكم تاني. شايفين بقى كده حطيت لهم الميه اهو. شايفين بقى كده حطيت لهم الميه هم فرحانين. وكمان الوز نزل كده عشان يستحمى في قلب الميه ويشربوا كده. جو جميل والشمس جميله ما شاء الله. سابوا الخضار وراحوا بقى للميه. هما كلوا كده يعني، انا سايبهم بقى لي شويه كده. كان الكوم اللي هناك ده كان كبير كده وعالي ما شاء الله كده، خلصوه وبداوا بقى ينزلوا ياخدوا ميه كده، لان الشمس ما شاء الله حاميه قوي. وكمان حطيت لهم علشان
يستحموا فيها كده. يعني حطيت لهم هناك دي بتاعه الشرب ودي بتاعه اللحومه، بس هم نزلوا بقى ايه الوز فيها كده والبط عشان يستحموا. الوز استولى على البستيليا بتاعه الميه. شايفين ما شاء الله. اللهم زد وبارك كده يا رب وبارك للجميع. شايفين ما شاء الله. يعني هم كان قدامهم ميه جوه، فهم لا يعني هم حبوا كده لما هم كانوا الحشيش تقريبا عطشهم وكده، فراحوا بقى شربوا ميه. الميه دي حلوه ليهم يا جماعه في الشتاء. يعني الحمى ما يبقاش في الصيف بس وكده، لا وفي الشتاء كمان، لان بيفوق الطير كده. بيفوقوا حتى لو في عليه ميكروب او حاجه، بيبدا يفوق الطيور كده. وبما ان الشمس جميله فانا قلت ان انا عامله لهم كده الوعي ميه عشان يشربهم ويستحموا كده. شايفين الوز غرق نفسه ميه خالص، هيبقى زي العصافير دلوقتي. دول كده برضو كمان اهم كلهم وشربهم. والحشيش يا جماعه، يعني الحشايش اللي بتبقى طالعه دي رباني بتبقى جميله جدا للطيور. يعني ما نقولش لا ونخاف على طيورنا، لا احنا كلنا بنجيبها وبنشويها لطيورنا ويفضلوا ياكلوا فيها كده. وكمان الفراخ بتموت في الحشيش. شايفين اللي هي الفرخه اللي هي بتاكل دي بتاكل حشيش اهي. كمان الفراخ دي، يعني الفراخ الكبيره اللي هي بتاعتي دي بتنزل تحت من على السلم او بتفوت من على الجدار، بتنزل تحت في الارض اللي ورا اللي انا كنت مصورها لكم كده. وبتنزل وبتاكل من الحشائش دي وبتيجي، فبتبقى بسم الله ما شاء الله. البيض بتاعهم كمان بيبقى كويس، لان الطيور دايما اللي بتاكل حشائش وبتاكل حاجات من بتاعه الارض اللي طالعه رباني دي بتلاقي بيضها وبتلاقي صحتها بتبقى حلوه الحمد لله. شايفين ما شاء الله الفراخ كلها كده نزلت في الميه اهي وتحمد. شكل الفراخ بقى عسافيه. شايفين اللي هناك دول فرحانين كده بالشمس. يعني اول ما طلعتهم طلعوا كلهم جري فرحانين بالشمس والميه بقى وكله هينزل. شايفين الوز استولى نزل كله في البستيليا كده بيستحمى. هيبداوا يضربوا بعض عشان الكل عايز ينزل في الميه. هنزل كمان املى لهم كمان جرد الميه على ما ده يخلص كده، لان بصراحه الشمس جميله قوي وانا حابه ان هم يستحموا كده. شايفين ما شاء الله. شايفين بسم الله ما شاء الله. اللهم زد وبارك. وكمان الوز فرحان بالشمس. شايفين الفراخ مفكره ان انا معايا علف وكده، فانا لا انا لسه عارفاهم من شويه علف ودش وعيش والحاجات اللي انا كنت موريها لكم قبل كده وكده جوه. فهم بقى لما طلعتهم قلت اعمل لهم شويه خضار وكده واحط لهم ميه في الشمس الحلوه دي كده. وكمان الشمس بتمدهم بفيتامين د يا جماعه، مقوي جدا يعني حلو جدا للمناعه. وفيتامين د اللي احنا كلنا عارفين ان هو بيقوي المناعه، بدل ما نروح نشتري من الصيدليات بفلوس كتير وكده ونحط للطيور او ناخده، لا احنا نطلع شويه كده في الشموسه الجميله اللي انتوا شايفينها دي كده ونقعد شويه كده فيها. وبتغذي الطيور، يعني كمان بتديهم قيمه غذائيه حلوه. اللي انا لا يعني الحشائش هي اللي بتديهم قيمه غذائيه حلوه، انما الشمس بتقوي المناعه بتاعتهم وبتمدهم بفيتامين د. شايفين الرز بقت عامله ازاي؟ كلهم هينزلوا كده في الميه دي دلوقتي وهيستحموا. شايفين شكلهم فرحانين بالميه والشمس. والفراخ كمان، الفراخ كلها استحموا. لسه اخينا اللي واقف قدامي دي لسه ما نزلش، ده عايز شامبو ده عشان يستحمى وينضف من الربه اللي عليه دي. بسم الله ما شاء الله. الطيور فرحانه بالشمس، الوز فرحان بالميه ونزل في قلب الميه. شايفين بسم الله ما شاء الله كده على الشموسه والميه والحشيش كله كاله هون. وهيرجعوا بقى يروحوا كده في الشمس، هيروحوا بقى كده في الشمس هناك كده ويقعدوا بقى ويناموا. خلاص كده كلهم كلوا وشربوا ميه واستحموا كمان. شايفين ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد وبارك يا جماعه وربنا يبارك للجميع. يعني اللي عنده حته فيها شمس كده يطلع الطيور كده وياكلهم ويسيبهم شويه في الشمس. ما شاء الله بتلاقي صحه الطيور بتبقى ما شاء الله حلوه قوي. الايام اللي فاتت كانت ساقعه جدا والطيور كانت متبهدله في الساقعه بصراحه. شايفين منظر الوز طالعه بقى مفيش حد قدها وما عادش فيها جسم خالص. شايفين بقت عامله زي العصفور.
والبقيه هناك لسه بيستحموا، شكلهم جميل قوي بصراحه. شايفين؟ يا رب فيديو النهارده كده يكون عجبكم، وما تنسونيش في اللايك والشير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.